يا جماعة، حتى الله يرحمك انت تضل. ما خي صوت صغيرة، بعدني بعدني يا عمي خلص. خي شو عم تضيفيهم مي؟ خي والله اني هون. ليه ما عم تساعدوا امي؟ انا هون. لك وليه؟ لك راحت ليه؟ ورجعنا لكم بمقلب الشت. لك بعدك لابسه orange. يا صح نسيت. هلا صار فينا نعمل المقلب يا guys. و hi guys، بفيديو اليوم رح نعمل العزا الكذاب بلين، ومعنا بهيدا الكيس الصور يلي طبعناهن لعزا لين. واللي طابعه صور كمان. لك كيف بدها تكمل؟ وبدنا نلزق هالصور وتجتمع العيلة كلها. ولين هلا بدك بس تجي بدها هي تصير تحكي معنا انه شو هيدا ومدري شو، نحن ما حنرد عليها. يعني كأنه هي عن جد ميتة ومش موجودة. يا جماعة نحن كثير عم نتعب بفيديوهاتنا، فبدنا منكم دعم ب like واشتراك. وهلا صار فينا نبلش الفيديو، يلا. شو كاتبة؟ كاتبة العزاء هنا. لك ايه وحياة الله بحس حتروح فيها جلطة او سكتة قلبية. يلا يلا. sorry يا لين، بس نحن مضطرين نعمل هيك، بدنا نرد المقلب اكيد. ولا هاي التلزيقة وهاو الصور، يلا خلينا نلزقهم. هي هلا في سهم عزاء هون حنحطها. هاي بعدين. يا حرام يا لين، عن جد كل مرة بنعمل لها مقلب جديد حتجيها جلطة شي. عن جد بنعتذر منك يا لين، بس نحن مضطرين. خدي خدي امسكيها يلا. هلا لزقنا الصور وهيدا مدخل البيت، فهي بس تجي دغري حتشوف هيك direct وجهها الصور. وهلا رح نفوت نجتمع نحن والعيلة جوا. كملوا الفيديو للاخر لان هذا الفيديو نار نار نار. اهم شيء تحطوا like والاشتراك لحتى اليوتيوب يرفع الفيديو. رح نعد لثلاثة، كلكم بدكم تكونوا حاطين like. يلا واحد، اثنين، ثلاثة. thank you على ال like. ويلا خلينا نبلش، let's go. بدك صوري صوري، شوفي شو عم بلنا. ليكو يا جماعة، يا جماعة نحن هلا بعزا، بدي بس منكم انه شو ما تحكي لين او شو ما تعمل ما تطلعوا فيها حتى، okay؟ يلا خلينا كل واحد يقعد محله. اغلقي شوي الباب، ايه بس بس يلا حتى يفوتوا العالم. هلا نحن عم نبكي، شو ما تحكي وما حنرد عليها. شو هي؟ في انا متت؟ ايه ايه يابا شو انا متت؟ والله انا قلت لها ما تروحي، بس راحت ودعستها سيارة. لك شو دعستها سيارة؟ هلا انت بتقول كمان ما دعستني سيارة، ها انا هون. هي والله انا هون تيا. والله قلت لها ما تروح بس ما سمعت مني. كيف ماتت؟ ماما قلت لك دعستها. يا ماما، هاي انا متت، انا متت. خدوا خدوا مصاري. هلا انا متت بالنسبة لكم يعني؟ بعدني عايشة. يا تيتا ليكي يا ماما بتخلص ليو يا بشر بحياة خلقكم هلا. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. انتو شو جابكم كمان؟ هلا انا المتت. لك خلص خلص. الله خدمة يا جماعة، ان شاء الله خدمة الله يرحمه. يا رب. والله بعدني هون، ليه ما عم تصدقوا؟ ليه ما عم تصدقوا؟ الله يرحمه. يا عمي انا هون، ليه ما عم تصدقوا؟ امي انا هون. هيدا رد رد. وهيدا احلى مقلب. بتتذكري مقلب الابو؟ قولوا طولوا بالكم عليها مصدومة. ردينا لك اياه. خلص روق روق بعدها. جيبي لها مي. ليش جيبي لها مي؟ لين لين مين؟ والله ما شربوها شربوها مي، شربوها مي، شربوها مي. والله لين اشربي مي لين. قربي قربي قعدي، قربي قعدي، قربي قعدي. مقلب مقلب يا لين، مقلب مقلب. اتركوها دقيقة، فوتوا لعندها، فوتوا فوتوا لعندها. انت كمان بعدك عم تصوري؟ خلاص شيل الكاميرا، شيل الكاميرا. انه معقول like like شو طابعين لي صورة وحاطينها على الباب؟ يعني عن جد فكرت حالي اني متت. خلاص شيل الكاميرا. ما كان عم ردي لك المقلب. خلاص مقلب شو على اساس انتوا والله يعني ليا ماني فاضية لك هلا وخلص يا حرام. من اول مقلب ايه؟ خليكم ضحكوا. طلعوا مني مقلب الثاني، لا وماما كمان مشاركة معهم. مثل ما شاركت معك المرة قلب الابو. بدها تشارك معي بس مش معكم. ايوه هي بتضيف مي والتاني بتعطيها محارم. لا عن جد يعني انا متت متت على المزبوط، كانت حالي ميتة. وخالد وعمر بيفوتوا وبيسلموا وبيبوسوا، وخالتي انت جاي عم تعزيهم كمان. خلص طفي الكاميرا خالتي عن جد خلص. وحياة الله بحكي التليفون وبشبه، والله بشبه، وحياة الله بشبه.